يبقى مش هخليك تلعب تاني خالص. طب ما توريني كده مش هتخليني العب تاني خالص ازاي؟ موافق. شوف عايز نبتدي امتى قول لي. اعتبرني ابتديت. اوكي يلا بينا. مش بمزاجك عشان لسه ما استأذنتش كبيرك، انما انا ابتدي بمزاجي لان ماليش كبير. ودريك اللي بيتك تسكن، هتنزل تتعجن في بيري تتفن، هتطلع تتزبط وتنزل تتربط، يقولوا ده زائد وخاف مني بيعي تتشكس، هنشكس تتنكس تفكس هواجس خيالك هتلفها، هتدافع هنهاجم هنجم جم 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 ونحكم الساحة ونقلبها.